سيد الاستغفار، أقوى دعاء تقدر تدعي بيه المولى عز وجل ويغفر لك ذنوبك لو كانت مثل زبد البحر. ولازم وانت بتدعي وبتقول الدعاء ده تقوله من قلبك، لان زي ما قلت لك ان هو اقوى دعاء وسهل جدا انك تقوله وتحفظه. فانا جاي النهارده اقول لك على اقوى دعاء سيد الاستغفار بصوتي انا، وان شاء الله يعجبكم. لكن خلينا الاول نصلي على الحبيب عليه افضل الصلاة والسلام، وتاكد انك انت عامل لايك للفيديو عشان يوصل لغيرك ونستفيد كلنا باذن الله. ويلا بينا نسمع دعاء سيد الاستغفار بصوتي. اللهم أنت ربي، لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي، وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي، إنه لا يغفر الذنوب